السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد الصلاة والسلام على رسول الله، نرحب بكم في قناتي وصفات أمي الغالية. نتمنى الفيديو تاع اليوم يلقاكم هانين ومهنين وفي أحسن الأحوال. شوفوا، درت معكم بزاف وصفات تاع البريوش. اليوم جيتكم بأبسط وأسهل وأنجح وأروع عجينة بريوش راح ديروها، اللي مستحيل تجربوها وما يجيكمش خفيف ورطب وقطني ومفشفش. ما نطولش عليكم وعلى بركة الله نبداو في الوصفة نتاعنا. اذا كما راكم تشوفوا نحتاجو ملعقة كبيرة خميرة الخبز، 5 ملاعق كبيرة من السكر العادي، كاس تاع الماء دافي، وكاس تاع الحليب دافي. نزيدو لافاني، تحبوا ديروا لافاني مبشور الليمون ما زهر اللي تحبوه ما يهمش. بالنسبه لقياس الكاس اللي استعملته 220 ملي. هنا راح نخلطوا مليح مليح المكونات مع بعضهم حتى تذوب الخميره والسكر مع الحليب والماء. هنا كما راكم تشوفوا عندنا كاس الى ربع مزيج بين الزيت ولا مارغرين. تحبوا ديروا مزيج بين لا مارغرين والزيت، تحبوا ديروا كاس الى ربع تاع الزيت ولا كاس الى ربع تاع لا مارغرين ذايبه، يعني كما تحبوا. هنا كما راكم تشوفوا راح نزيدوا زوج بياض البيض والصفار نحتفظوا به نحتاجوه فيما بعد. شوفوا انا علاش درت زوج بياض البيض في العجينه، خاطش العجينه اللي درتها اليوم معكم ما شاء الله راح ندير لكم كميه بزاف كبيره، وصفار بيضه واحده ما يكفينيش باش ندهنوا به بريوش تاعنا فيما بعد ان شاء الله. يعني راح نحتاج زوج صفار البيض. اذا درت زوج بياض البيض في العجينه وزوج صفار نحتفظوا بهم نحتاجوهم. هنا راح نكملوا نخلطوا المكونات حتى يمتزجوا مع بعضهم. هنا في الاخير راح نزيد 5 كيسان تاع الفرينه اللي كنت غربلتها، ونصف ملعقه كبيره تاع الملح. كما نقول لكم دائما الملح يبقى على حسب الذوق، ونبدا نجمع في العجينه تاعنا حتى نتحصلوا على عجينه طريه. بالنسبه لنوعيه الفرينه كما نقول لكم دائما على حسب النوعيه اللي تخدموا بها. ممكن النوعيه اللي تخدموا بها نتوما تاخذ لكم اكثر من 5 كيسان تاع الفرينه ولا اقل. كيما راكم تشوفوا بعد ما جمعت العجينه تاعي كما عودتكم دائما بدون عجن وبدون دلك وبدون اي مجهود، هاي لكم العجينه تاعنا طريه وما تتلاصقش في اليدين. راح نغطيها ونخليها حتى تخمر ويتضاعف الحجم تاعها. العجينه تاعنا ما شاء الله شوفوا لي بعد ما خمرت جات ما شاء الله. شوفوا كيما العجينه جات خفيفه، بريوش راح يجيكم بزاف خفيف ومفشفش. هنا راح نخرجوا منها الهواء بهذه الطريقه ونقسمها الى كويرات. وزن كويره راح يكون 130 غرام. اللي ما عندهاش الميزان العجينه تاعها راح تقسمها الى 11 كويره بالتساوي. انا كما راكم تشوفوا يدي ندهنها بشويه تاع الزيت ونبدا نكور في العجينه تاعي هكذا بهذه الطريقه. شوفوا لي العجينه تاعنا ما شاء الله بزاف هايله. راح نعاود لكم للافاده وزن الكويره راح يكون 130 غرام. هاي لكم العجينه تاعنا بعد ما كورتها راح نغطيها ونخليها ترتاح مده 5 دقائق فقط. هذا ما كان باش كي نحلها بالحلال تجيني سهله. هنا نعاود نولي العجينه تاعي بعد ما خليتها ريحت مده 5 دقائق. نرشوا طاوله العمل بشويه تاع الفرينه ونحلوا العجينه تاعنا بسمك متوسط. وعندنا شوكولاته ختيني ولا شوكولاته الطلي نحشي بها بريوش تاعنا. راح نطوي العجينه تاعي هكذا كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقه، نغلقوها مليح مليح هكذا.
هنا كما راكم تشوفوا نجيبوا قطعة البيتزا ونبدا نقطع شرائط مائلة بهذه الطريقة، نقطعوا شرائط متساوية. هنا نبدا نشكل في البريوش تاعنا كما راكم تشوفوا بهذه الطريقه، وطريقه التشكيل بزاف سهله. هنا نغلقوا مليح مليح العجينه تاعنا، ندوروها بهذه الطريقه هكذا، وهذه هي النتيجه اللي نتحصلوا عليها. هنا كما راكم تشوفوا بعد ما وجدت الصنيوه الاولى نغطيها بمنديل ونخليها العجينه تاعي تخمر مده 5 دقائق. شوفوا لي بعد ما خمرت كما راكم تشوفوا جات ما شاء الله. عندنا صفار البيض مع نصف ملعقه كبيره تاع الحليب. راح ندهنوا البريوش نتاعنا بهذه الطريقه. راح نعاود لكم للافاده فقط كما قلت لكم، هذه الصنيوه الاولى بنفس الطريقه بنفس الخطوات نزيدو نوجدو الصنيوه الزوجه. يعني بيد ما ندخلو الصنيوه الاولى باش يتبنى البريوش، الصنيوه الزوجه نكونوا وجدناها باش يخمر ويجي ما شاء الله. انا بعد ما نكمل راح نرشو بالجلجلان. نتوما تحبوا ديروا جلجلان ولا كاوكاوي فيلي لوزي فيلي اللي توفر عندكم ما يهمش. وفي هذه اللحظات الفرن تاعي سخون، سخنته مسبقا. راح نطيبوه في 190 درجه كما نقول لكم دائما، كل وحده والفرن تاعها. الصينيه نحطها في الوسط، الفرن راح نشعلوه غير من التحت وراح يطيب لي ويتحمر لي من التحت ومن الفوق في وقت واحد. بالنسبه للاخوات اللي الفرن تاعهم ما يحمر لهمش من التحت ومن الفوق في وقت واحد، راح تطيبوه عادي يعني كيما موالفين. وفي الاخير كما راكم تشوفوا بريوش تاعنا بعد ما طاب لي نحيته من الفرن، غطيته بمنديل خليته مده 5 دقائق باش ترجع ليه هذيك الحراره ويبقى محافظ على الرطوبه تاعو. وشوفوا لي شحال يجي خفيف ورطب وقطني ومفشفش، وصفه جد جد رائعه. اليوم جيتكم بابسط وانجح واسهل عجينه البريوش، ومستحيل تجربوا هذه العجينه وما يجيكمش هايل. إذا كانت هذه وصفتنا لنهار اليوم، نتمنى تنال إعجابكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.